بعد صلاة الظهر اليوم إجباري بدنا نعمل الفطور بسرعة، بيجي بابا كتير جوعان. جهزنا الحشائش وبعدين عم نعمل حمص بزيت، كتير كان جعباله اليوم، يلي هو عبارة عن توم وزيت زيتون ومعلقة ملح ومعلقة كمون، بس لحتى نخلطهم كتير منيح. بنضيف عليهم الحمص، بعدين بنخلطه كتير كمان منيح وبنقدمه بالطريقة اللي نحن بدنا اياهم. مين بيحبها لهي الأكلة؟ هي أكلة شامية بحت تقريبا، يعني مو كل الناس بتعرفها. وعملنا فطور كامل، يعني عملنا كمان شوية فول وشوية حمص عحب يعني، وقدمتها بهالطريقة. شفتوها شو لذيذة ومكدوس وهالقصص. بخرنا البيت، بخرنا البيت بالهيل وال ايه هيل وقرفة وورق غار، كتير مهم يا جماعة يوم الجمعة كتير. وهيك كان فطورنا لليوم، الحمد لله رب العالمين. سبحان الله، عن جد العين بتاكل. المهم كتير انه الواحد يزين سفرته يوم الجمعة، بيتهنى هيك وبيحس بلش نهاره صح يعني. ان شاء الله جمعتكم مباركة يا رب.